متابعين صباح السعودية أن ظاهرة الشخير مزعجة، سواء كنت أنت مصابا بها أم شخص آخر حولك. شلون نستطيع نخفف الشخير أو حتى أنه نتخلص منه إلى الأبد؟ حول هالموضوع بيكون معنا ضيفنا عبر سكايب استشاري أمراض القلب والقسطرة الشرايين الدكتور خالد النمر. يسعد صباحك يا رب. أهلا وسهلا دكتور خالد، حياك الله. يا هلا وسهلا، واسعد الله صباحكم وصباح المشاهدين الكرام. صباحك. أكيد نورتنا في هالصباح دكتور خالد. يعني الحديث عن الشخير تكلمنا فيه قبل، لكن الآن نتكلم يعني عن هذا الموضوع دكتور من ناحية ثانية. هل فعلا ثبت أنه في علاقة بين الشخير والأمراض المزمنة عند الشخص؟ أسعد الله صباحكم بكل خير، وشكرا لاهتمامكم بالتوعية الصحية بأمور هامة جدا وحساسة. الشخير وانقطاع التنفس الليلي له علاقة قوية جدا بأمراض القلب، فهو الله يحفظنا وإياكم يرفع الضغط، يسبب الضغط المزمن، وهو أيضا يسبب يزيد احتمالية جلطات القلب والدماغ، ولذلك فيه اهتمام كبير في العالم الآن بالشخير. الآن الشخير بحد ذاته هو مجرد ذبذبة اللهاه وما حولها من الأنسجة خلال النوم، واغلب البشر يتعرضون للشخير. احنا ما نتكلم عن الشخير العادي، احنا نتكلم عن الشخير المرضي الذي يتعلق بقطاع التنفس. في عوامل تزيد الشخير المرضي اللي يسبب انقطاع التنفس، زي مثلا السمنه، مثل ثخانه الرقبه إذا كانت أكثر من 17 إنش في الرجال أو 16 إنش في النساء، إذا كان عندهم تشوه في الفك فكان الفك حقهم شوي راجع وراء، إذا كان بعضهم يكونوا مدمنين للكحول، بعضهم يكون عندهم التهابات في الجيوب الأنفية شديدة وحساسية وتغلق مجاري التنفس أثناء النوم، بعضهم يكون عندهم أدوية تخلي مجاري التنفس العلوية سهلة تنقفل في الليل، فهذا. وفي بعضهم عندهم تشوهات وراثية في الحاجز الأنفي، وهذه من أسباب الشخير الليلي. احنا دائما نقول أهم شيء أنك تسمع الإنسان المشخر وتسمع هل ينقطع تنفسه لمدة 10 ثواني أو لا. إذا حسيت فيه انقطاع في التنفس في هذا الوقت يجب أن يذهب للطبيب. طيب أنا ما أقدر أراقبه، خلاص إذا أنت تذهب للطبيب وهو يحدد هل الشخير هذا خطير ولا مو خطير، ولا له تأثير على الضغط ولا ما له تأثير. جميل دكتور خالد، أنت ذكرت أسباب مختلفة للشخير، سواء الاعتيادي أو حتى كمان اللي صاحبه قطاع في التنفس، لكن السؤال وإحنا وصلنا لمرحلة التشخيص، إيش الخطوات اللي ممكن يجريها الطبيب حتى يعرف السبب الأساسي في الشخير؟ كلام جميل. الطبيب عندما يأتيه المريض يقيم حالته ويسأل أسئلة متعددة، مثلا يسأل هل يسأل زوجته، أو إذا كانت الزوجة يسأل زوجها تشخر في الليل، ينقطع تنفسها أثناء الليل ولا لا، لأن غالبا المريض ما يدري عن نفسه إلا إذا كان انقطاع التنفس شديد. عادة يخبرك المريض يقول نعم أنا أقوم أفز من عز النوم في الليل من ضيق النفس. في أعراض المريض يجاوبك عنها، زي مثلا يقول أنا أنام كثير في النهار، أنا أنعس وأنا أسوق السيارة، أنا في المكتب وأنا جالس وما عندي شيء أخذ لي غفوة، دائما كسلان، دائما همدان، أقوم وأنا ما شبعت من النوم. هذه الأعراض. بعدين نجي على التشخيص. التشخيص أهم طريقة في التشخيص طبعا تفحص المريض وتشوف لهاته، تشوف حجم اللهاه، وتشوف فيه سكور معين لملاباتي في الذقن الأسفل، تشوف كم راجع وراء كم سنتي عن الأسنان، يعني تطابق الأسنان على بعض ولا راجع وراء. بعدين في تحوله دراسة النوم. دراسة النوم هذا جهاز فيه تخطيط قلب وفيه أكسجين وفيه مراقبة التنفس، عضلات الصدر للتنفس، وتراقب نومه أثناء ينام عندك في المستشفى، وتحدد فترة انقطاع التنفس وشدته، وتحدد أيضا علاجه.
يعني مثلا اذا لانه في تكون ممرضه مراقبه للمريض اثناء النوم، تحط له جهاز اكسجين على انفه وتحدد الضغط اللي يحتاجه المريض عشان يفتح مجال التنفس العلويه. ولذلك كثير من المرضى يسوي دراسه النوم وبعد كذا ينكتب له جهاز اكسجين. هو ما هو جهاز اكسجين، هو جهاز ضخ هواء يفتح مجال التنفس العلويه، يضعه المريض عند النوم على حلقه وعلى انفه قبل النوم. ممتاز. طيب دكتور خالد، أنت ذكرت في بداية كلامك أنه فعلا ثبت أنه في علاقة بين الشخير وبين أمراض القلب المزمنة. في أشخاص عندهم مثلا مشاكل في القلب لكن الحمد لله ما عندهم شخير. لو تكلمنا عن هذه النقطة تحديدا، إيش سبب الشخير عند الأشخاص اللي عندهم أمراض مزمنة في القلب؟ هذه نقطة مرة مهمة ونتناولها من عدة نقاط. واحد، إذا أنت أثناء فحصك للمريض لاحظت أنه هذا المريض عرضة لانقطاع التنفس الليلي، وهو مريض قلب، عنده ضغط، عنده ضعف في عضلة القلب، عنده تجمع للسوائل، وأيضا لاحظت أنه حجم الرقبة كبير، اللحى حقته نازلة، مجرى التنفس ضيق، فيجب أن يكون الطبيب عنده ذكاء بحيث أنه يقول هذا المريض فيه عنده احتمالية انقطاع التنفس. لازم نسوي له دراسة النوم وأثبت هذا الكلام، خصوصا إذا قال لك أبناء وبنات أنه تراه ينعس كثير، إذا كان سمين، إذا كان يدخن، إذا الأعراض اللي ذكرناها أول. فيجب أن يكون عندك حدس عالي أنك تلاحظها وتحولها لدراسة النوم عشان تثبت هذا وتعالجها. الشيء الثاني، في مرضى كثير عندهم انقطاع، عندهم امراض مزمنه وما عندهم انقطاع تنفس. هؤلاء اقل خطوره من اللي عندهم امراض مزمنه وعندهم انقطاع تنفس، لكن ما تتركهم، يجب انك تعالجهم. رقم 3، في بعض المرضى، مرضى السمنه، يوم يقابلون بعض الجراحين يقول أنا أسوي لك عملية التكميم وهي تشيل عنك الضغط وتشيل عنك السكر وتشيل عنك انقطاع التنفس في الليل. وهذا غير صحيح. نعم تخففها لكن ما هي السبب الوحيد لها. يعني السمنة عامل واحد من عدة عوامل اللي ذكرناها أول، اللي هي ثقانة الرقبة، مجرى التنفس العلوي، الحاجز الأنفي، التهاب الجيوب الأنفية، يعني عدة عوامل، بعضها وراثية في الشخص، لكن السمنة عامل واحد. فأنت إذا زلت العامل ما هو بشرط كلها يجون. ولذلك أنا أجد مرضى كثير عندي في العيادة يجي مسوي العملية بعد 6 شهور ويشتكي، يقول يا دكتور أنا قالوا لي إن الضغط بيروح، قالوا لي إن انقطاع التنفس بيروح، وأنا ما زلت أعاني انقطاع التنفس وما زلت أعاني الضغط. وين الكلام اللي قالوا عني؟ فيجب أن نكون دقيقين في الرسالة اللي نوجهها للمريض ونعطيه بالتفصيل كم نسبة التحسن وكم، بس ما نقول له سيختفي عن كذا وكذا. جميل دكتور، قبل ما ننتقل لموضوع العلاج وخطوات العلاج أو أساليب العلاج، خلينا نسأل عن مثلا بعيدا عن الجانب الصحي والحالة الصحية، هل طريقة النوم أو أسلوب النوم أو الوضع اللي اتخذه الشخص للنوم سبب في أنه فعلا يكون في شخير؟ والشيء الثاني، هل ممكن مثلا المجهود البدني اللي يمارسه الشخص طوال اليوم ممكن طبيعة عمله ممكن تأثر كمان على أسلوب النوم؟ طبعا الذي ينام على ظهره أكثر عرضة للشخير من اللي ينام على جنب، ولذلك سنة النبي صلى الله عليه وسلم في النوم على الجنب الأيمن سنة مباركة، وهي أقل عرضة للشخير. هذا واحد. 2، كل ما كان الإنسان مرهق وكل ما كان الإنسان تعبان كل ما كان ارتخاء عضلاته أكثر وكل ما كان شخيره أعلى. ولذلك لو تسأل مثلا زوجتك أو تقول كيف النوم حقك، تقول أنت عادة ما تشخر إلا إذا كنت مرهق وتعبان ذاك اليوم. وهذه يشوفونها كثير من الناس. لكن حنا هذا ما نتكلم عن الانقطاع البسيط هذا اللي يحدث فقط عند التعب، لا، حنا نتكلم عن انقطاع التنفس الذي يحدث معه الشخير، الذي يحدث معه انقطاع في التنفس. وما هو كل شخير ترى يجي معه انقطاع في التنفس، لا، هو الخطر في انقطاع التنفس. طيب دكتور، نتكلم عن العلاج. هل ممكن يتم تدخل جراحي مثلا إذا كانت المرحلة متقدمة أو خطيرة مثلا على صحة الشخص؟ هل مثلا في حالات تكتفون مثلا بإعطائهم علاجات دوائية أو حبوب مثلا معينة؟
حقيقة تعالج المسبب. مثلا أول شيء تبدأ بالنصائح. التدخين لازم يوقف التدخين، لأن التدخين له علاقة قوية بالشخير وانقطاع التنفس. الوزن لازم يخفضه. النوم لازم ينام على الجنب الأيمن قدر الإمكان أو الأيسر قدر الإمكان. المهم أنه يبتعد عن النوم على الظهر. الرياضة لازم يمارسها. عنده احتقان في الجيوب الأنفية لازم يعالجه، سواء بأدوية ولا عند الأنف والأذن والحنجرة. عنده مشكلة في اللهاه والسوفت بالت اللي حول اللهاه، الأنسجة اللي حول اللهاه، هذه نحولها على جراح الأنف والأذن والحنجرة. قد يعالجونها بإزالتها ويفتحون مجرى التنفس. لكن إذا ما نفعت الطرق هذه كلها أو ما في شيء جراحي يقدرون يسوونه الجراحين ولا دوائي، ذاك الوقت نعطيه جهاز اللي يسمونه جهاز الأكسجين. وهو مو بس أكسجين، هو مضخ للهواء بتركيز عالي بحيث أنه يفتح مجاري التنفس. يصير إذا جاء المريض بينام في الليل يوضع على أنفه ويشده من وراء برابط وينام، وإذا قام الصباح يفكه. هذا يحسن يمنع إغلاق مجاري التنفس العلوية ويحسن أداء النوم حقه. جميل. يمكن جانب الفقرة الصحية، وإحنا أكيد دائما نشكرك دكتور خالد النمر على مشاركتك معنا، لكن السؤال يعني وقدمنا استفتاء للناس نشوف جانب الوعي بمعلومات عن الشخير وعلاقته بالأمراض المزمنة، وعبر حساب صباح السعودية في تويتر كانت 50% ذكروا أنه نعم هناك علاقة بين الشخير والأمراض المزمنة، و50% النصف الثاني ذكروا أنه لا يوجد علاقة. نسبة الوعي بمشاكل النوم، مشاكل الشخير أو صحة النوم عند الناس دكتور، وبعض الملاحظات اللي حابب تنوه عليها. حقيقة الوعي لدى الناس عموما بعلاقة النوم بأمراض القلب على يعني نسبته في الدراسات الطبية منخفض. وأنا أشكر لكم هذه المنصة اللي أنتم توعون الناس منها بمواضيع مرة مهمة. وأيضا ما شاء الله تبارك الله شكل المتابعين لحساب صباح السعودية متابعين ثقافتهم الطبية عالية جدا، ولذلك إجابتهم مرة ممتازة. لكن احنا نتكلم عن السواد الأعظم من المجتمع، أغلبهم يعني ليس لديهم حس وعي عن هذه الأمور تحديدا بالذات. لكن إن شاء الله بالجهود المستمرة وبإعادة المعلومة مرة واثنين وثلاثة ستصل المعلومة بشكل كافي. أكيد يعطيك العافية، ودائما باستضافتك دكتور خالد وباستضافة الأطباء الأكفاء أكيد مثلك وشرواك دكتور خالد بإذن الله أنه إحنا فعلا نقدر نوعي المشاهدين ونقدم لهم نصائح عامة في كل المواضيع الطبية اللي نطرحها، ونتمنى السلامة للجميع. أكيد كل